هذول البوق بالهم. هاي شوف، خذيت لي نقطة وشاحن، هاي مدة احطها يم رويسي تليفون. اي ماكو، ما تلقاه. فقرك اذا قعدت وغفلت، بس ايش تغفل شوي ما تلقى تليفونك. هاي جبت لي رويسية وسويت لي القيطة. من وراها الطرقاعة سودة، بس تدير وجهك ما تلقاه، فلك صابك. طيب، الف رحمة على والديك كضة لك، كان ناهم الواد من هيبة ما مخلي التليفون. فقر اللي يحط تليفونه على الشاحنة، فوط خمطة، فوط خمطة، تخمط بالتليفونات هاي اللي قعدت كلها جالكسي، ايفون. ما ادري وين يودي الشرايح، ياخذ بالتليفونات زين مشكو براك ارضك، كأنك حصيني ما قيش بالك. اف، هاي ويا هاي مبين من وجهه نقاري، استحي زين مش كبرك. يعني المفروض تنصح الوالدين، البوك هاي ليش ساعة تبوك اخذ مو خطية. طيب، تقعد يخابر هلا، هاي مخلين تلوه وانت تجيب وتحط بهالتليفونات طرقعة. الف رحمة على موتاكم، خلصونا منهم.